سهيلة معلم، كانت كاين لقطات بزاف وين ضربت خساني. يا سلام. وانا ولا كثير من الناس اللي تابعوا هذه اللقطات كانوا حاسين باللي حقيقية. سهيلة، الكفوف هذوك صح؟ الكفوف تاع الصح يعني حقيقة. ويقبلها هو normal. يخرجوا هكذاك spontanément، و حاجة اللي تعجبني فيه ما يزعفش. انا كثرت منهم شوية. تستحفظ عليه des fois، تستحفظ عليه. السؤال من سهيلة الخساني، الكفوف تاع سهيلة يوجعوا بزاف؟ واحد ال séquence، شحال الحلقة هذيك الاولى، الحلقة الاولى ولا deuxième épisode، deuxième، كنت انا وياها دابزين تاع بصح. هي جات من يقولوا لي هي وسعديه، تجي يقولوا لي حميد اروح، انا قعدت هاك نشوف فيها. بعد قالت لي مع من راك، معانا ولا مع السعيد؟ قالت لي مع السعيد. قالت لي راك sûr؟ هي حطت لي هكا صباعها، غادي نعضك من صباع. ما كانتش كاينه في السيناريو، خبطتني بصبعه. هي كانت منرفيه عليا وتعطيني كاع الضرب تاعها، كاع بصح، كاع صفاعي تاعها، كاع صفاعي تاعها بصح.